السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات قناتكم مطبخ شيماء المتنوع. الفيديو ديال اليوم ونزولا عن طلب المتتبعة الغالية سناء، بغات الحامض مصير، وهو هذا انا لبيت لها الرغبة وغادي نشارك معكم طريقتي في تحضير المصير او المخلل ولا المرقد على حسب كل منطقة وشنو كيسميوه. الحامض كان على هذا الشكل هذا، طريقته سهلة وبسيطة. كناخذوا الحامض البلدي دابا راه متواجد في السوق بكثرة وبثمن مناسب جد جد مناسب. كنغسلوه وكنخليه حتى كيتسقطر من داك الماء، ومن بعد كناخذ الملحه. عندي غير الحامض والملحه فقط، ما كندير فيه لا ماء لا حتى حاجه، الحامض والملحه فقط، وكيجي معسل وزوين. كناخذ الحامضه بحال هكا، كنقسمها على 4، غير كنضربها بالموس، ما كنحلهاش، وكنعمرها بالملحه على هذا الشكل هذا. كنبقى نتبع الطريقه حتى كنكمل كل شيء بحال هكا. كنعمرها بالملحه مزيان ونديرها في القرعه. انا هذا الحامض كيبقى عندي كيدور عليه العام، ما كيطرى ليه حتى حاجه، بالعكس غير كيزيد يتعسل وكيولي فيه واحد اللوين زوين، والمذاق ديالو كيجي ولا اروع. نبقى نستمر بحال هكايا، نحل الحامضه على 4 ونعمرها بالملحه حتى نكمل الكميه كلها اللي عندي. طريقه سهله وواضحه، ما كندير فيه لا ما لا والو، هو كيطلق داك الماء ديالو وكيجي معسل وزوين، احسن من الجاهز اللي كيتباع في المحلات. ما كنديروا فيه لا مواد كيميائيه لا حتى حاجه، غير الماء والملح، عفوا الحامض والملحه. انا تنقول لكم ما ديروش الماء وقلت لكم ديروا الماء، عفوا غير الماء يا ويلي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، غير الحامض والملحه. ما عرفت مالي مع الماء اليوم. الحامض والملحه وصافي. انا غادي نستمر بحال هكا حتى نكمل الكميه كلها اللي عندي ديال الحامض. ملي كنحطها في القرعه كنحاول نورك عليها شويه باش يبقى لي اتساع فين ندير الحامض الاخر، وفي نفس الوقت كيخرج من هذاك الماء ديالها، كيجي معسل وكيجي زوين. غير جربوا هاد الطريقه انا خديتها من عند الحاجه عدوسي الله يوليها برحمه الله، مراكشيه، طريقه زوينه والحامض بحال هكا ما تيخسرش بها. غادي نستمر حتى نكمل الكميه كلها اللي عندي. وهو هذا الحامض درته في القريعه، غادي نسد عليه مزيان ونبقى نحرك فيه مره مره، كيطلق داك الماء ديالو كيهبط لتحت. الا شفتوها هو الماء مع داك الملحه، ومازال غادي يزيد يطلق الماء ديالو بحال هكاك. نبقى مره مره بحال هكايا نحركو حتى ديك الملحه كتذوب، وكيبقى كيدوز ليا العام كامل، ما كنشريهش من على برا نهائيا. وهذا الشكل ديال الحامض مصير كان بقى ليا هاد شويه من داك العام. ها هو ما عمرني ما شريته، نهار صاوبت ديك الكميه. ها هو كيجي معسل ومذهب واللون ديالو زوين، والريحه ديالو حتى هي زوينه، ما تيديرش ريحه نهائيا. بعض الاخوات قالوا انه تيدير لهم الريحه كريهه، ولكن لا، ما تيخسرش. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، وما تبخلوش عليا باللايكات والتعاليق الزوينه، واللي مازال ما اشتركش في القناه يشارك في مطبخ شيماء المتنوع. كنقول لكم السلام عليكم.